أحلى شلة. هذا الفيديو ما توقعت يجي يوم وأصوره. صراحة هذا أصعب فيديو لإلي إني أصوره، بس مع ذلك رح أضلي مبتسمة لأني أنا عودتكم على ابتسامتي وعلى إنه تكون قناتي المكان اللي تروحوا له لتجيبوا طاقة إيجابية. كان هدفي من قناتي إني أوصل بعض الأفكار الإيجابية اللي بتخص مجتمعنا ليكون جيل المستقبل إيجابي أكثر ويكون مترابط عائليا أكثر ويقوم بأفعال مفيدة إله ولمجتمعه. كثير كثير كنت انبسط لما يقولوا لي أمهات إنه بعد ما يشوفوا فيديوهاتي ونصايحي بناتهم يتشجعوا إنهم يقرأوا أكثر، يرتبوا غرفهم، يعني الفيديوهات جمعت العيلة أكثر. رح أشتاق للحظات اللي كنت فيها معكم كأم هيلا، هيلا بنتي، أم لطفي، شو فظيعة، الأخ، الأب، عصام، كيف بدنا ننسى عصام؟ مع السلامة. المهم هلا You can do it! Congratulations. كل هاي الشخصيات اللي أنا كنت أمثلها. شكرا على دعمكم الأربع سنين الماضية، كانوا أحلى 4 سنين بحياتي لأني كانوا معكم. بسبب دعمكم أنتم اختاروني أمم المتحدة سفيرة تغيير لحقوق المرأة. حطوني مجلة فوربس من ضمن قائمة أكثر 10 سيدات عربيات تأثيرا بمواقع التواصل الاجتماعي، وكمان كنت من ضمن قائمة أكثر 100 شخص تأثيرا بدبي. شكرا. هلا صار وقت بداية جديدة وتحدي جديد. بدي أنهي الفيديو بنصيحة واحدة، بس قبل بدي أقول لكم إنه هذا آخر فيديو بنزله على قناتي، وبتمنى إني أكون تركت بصمة إيجابية. بوجه كلامي للمرأة بمجتمعنا الذكوري اللي بيظلم المرأة. إذا عزمتي على هدف رح توصلي للي بدك إياه مع كل العوائق. بتمنى أوصل ليوم أنا عايشته أشوف المرأة أخذت حقوقها كما نص الإسلام وليس كما نص العرف. بحبكن من كل قلبي، بحبكن بحبكن.